السلام عليكم، معكم بحيو سامي. اليوم الفيديو تاع اليوم حنقول لكم لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله على كل شيء. اليوم تعرضت للسرقة. اللي جا سرقني مسح لي فمي، كيفاش يقولوا، مسح لي فمي، نشف لي دمي، فشلني، دارهم لي كاع. نقولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. هادو العباد هادو اللي دخلوا هادو، سما باش اللي دخل واحد، سما باش يكون واقعي، واحد يكون يعرف الطير مليح وواحد يعرف يسرق. ما هادو اللي دخلوا للدار واحد يكون يعرف الطير ويعرف يسرق، سما خدمة تاع les professionnels. كان اصدقاء تعرضوا للسرقه، تعرضوا كذا، بصح شغل كيفاش نقول لك، ما استنيتهاش تجي فيا. تعرضت للسرقه. انا عندي لهنا وليد اختي سما ساكن في هذه الدار، سما هذا باش اللي سرق سما عسو عسو وقت اللي يخرج فيه وقت اللي يولي فيه. هذه تسرقت مع الصباح، ما تسرقتش في الليل الدار، هذه تسرقت مع الصباح. سما زادو شافوا بلي انا اللي نسكن في étage وحدي، ما كانش الجيران، en plus كان les travaux في ال bâtiment، سما كان يخبط في الباب وكذا، سما جاتو سهله. سرقوا لي la plupart. لهنا شوفوا، لا حول ولا قوة الا بالله. لهنا كانوا الفوقا كانوا les tares تاعي كاع في ال mutation، تحتها كانوا les gorges blanches، كان fasciato، كان واحد bavette، كان femelle bavette لهنا لتحتها les ongues مع ال couple. لهنا تان كان les couples classiques كانوا بالعش، لهنا كاع كانوا بالعش les couples classiques تاوعي هكذا. هنا كان fasciato، même في البيت اللي منها، البيت اللي منها تان هابليك فرغوهم لي كاع. لهنا كان les fulvi، كانوا les fulvi كدا، جوج les fulvi. كانت femelle تان في ال brun، gorge بال collier في ال brun. الهضرة تلفت لي، والله الهضرة تلفت لي. سما نشفوا لي كاع les cages، وسبحان الله les malades لقاوهم مبولين، كنت نداوي فيهم ما داوهمش. هادو les malades ما داوهمش. سما قلت لكم اللي سرق يعرف الطير، يعرف الطير مليح. كيما لهنا تان كان واسمو هذا لهنا راهو مريض معينه ما داوهش، هذه ال femelle المريضة ما داوهاش. سبحان، سما اللي سرق يعرف الطير مليح، ما دخل سراق، ما جاب سراق. هذا اللي سرق يعرف مليح للطير وبالك يعرف ليه مليح. انا نبلغ لك برك message من هذا، انا الطيور تاعي نعرفهم، يا لو كان على 3 سنين 4 سنين تنحي لهم les bagues، ما تنحيش كدا بلا numéro تاع les bagues نعرفهم. يسمى يشريهم كاش éleveur معرفه، يطيحوا في الفيسبوك هكذا، كيما يقولوا بالعاميه مشيت لك، الله غير مشيت لك. انت سراق، على بالي بلي السراق ما يرجعش. انا باش ندير لك message ونحلك باش ترجع، انا على بالي بلي ما ترجعش، بصح بالك برك طيح في يدي. انا هذا واش نقولها لك، بالك برك طيح في يدي، نقسم لك بالله العلي العظيم. بالك الموت تتمناها. عباك واش معناتها تاع تنشفني هكذا، تاع تنشفني، تاع دير لي خساره فوقه راهي واحد 200 مليون تاع خساره. تسمى باش انت تروح تدي لي وما كان جات خساره برك، تعبي تعبي هذا، تعبي هذا تعبي، لا حول ولا قوه الا بالله. انا استعنت بالله، شي يرجع لي ان شاء الله انا نلقاه، ماشي انت ترجعه لي، انا دوك نلقاك، انا نحوس عليك. لهنا دوك نوريكم كيفاش استعملوا باش يدخلوا. هي حتى كانت لومبا تاع كاميرا هنا داوها، اسمع على جال la caméra. هاي كاش دار طرقوا الباب. لهنا انا نسكن في étage وحدي، على بيها سما استغلوا الفرصه. هاي كاش طرطقوا، هاي لهنا كاش طرطقوها، خبطوها، سما كسروا لها هذا واسمو. هاي ديك خدموها. هادو لقيتهم طايحين في الارض، سما خدموا خدمة مع خبطو، mais واحد ما يسمعهم لهنا، parce que واحد ما يسكن في هاد l'étage، ها هاد ما يسمعهم. معليش نقول لك هذا ما نقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل. les canaris ordinaires ما داهمش، هم les canaris كاع راهم لهنا. واش حيدير بهم les canaris؟ 300 الواحد. هادوك دايرهم بونيشات، هادو ما داوهمش. تسمى اللي دا يعرف مليح للطير، اللي دا يعرف مليح للطير. هذا نبلغ لك message، نقول لك بالك برك طيح في يدي، والله غير بالك برك طيح في يدي. نبلغ message برك les éleveurs، جميع الطفرات طيح في يدكم، يرحم في والديكم، الله يرحم في والديكم، يرحم في والديكم. بعثوا لي برك تصاور. انا طيوري نعرفهم، يا لو كان على عامين 3 سنين نعرفهم، طيوري نعرفهم. كانوا couple malfaciate و la femelle bavette، كانوا deux couples gorgeat، كانوا couple bavette مع fauve، كان fasciate و mâle، كاين femelle في ال brun في ال gorge بال colis. اسمع، هادو في الطفرة كانوا les tares في ال blanc، في ال brun، في ال pastel، les tares هادوك. كانت femelle fauve مباقية، بصح على بالي بلي دوك هو ينحي لهم les bagues، مادام يعرف للطير ينحي لهم les bagues. بصح انا الطيور تاعي نعرفهم وبلا ما نحط تصاورهم ولا. انا نبلغ message برك les éleveurs تاع اللي نعرفهم، لوجه الله، لوجه الله، شو واحد طيح له طفرة ولا كدا يبعثها لي. ملي ذكرتهم هادو يبعث لي برك تصاورها. انا نقول لك لي سرقت، شوف، انا طيوري نعرفهم، ولا قعدوا عندك يموتوا عندك، راك حشيتو كما يقولوا، راك سما راك سلكت. بصح باش تبيع طيح طيح، والله غير طيح طيح، بحول الله بربي ان شاء الله طيح طيح. هذا واش نقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل.